السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. جينالكم النهاردة بفيديو جديد وسوق السبت، أرخص سوق إن شاء الله جامعة في مصر. بس طبعا زي ما انتوا شايفين في ناس كانت خلصت وبتلم الفرشة بتاعتها وبتلم حاجاتها. السوق ده لازم اللي يجي يعني يبقى الساعة 9 10 بالكتير إن شاء الله. أنا هنا كنت الساعة 1 فالناس كانت خلصت ومشيت أغلبهم يعني. هنا بقى كنت باسأل على الطماطم والستات كانوا سادين عليَّ، كان الراجل بيقول لي ب10 الطماطم. طبعًا إحنا عارفين إن الطماطم كانت امبارح ب18 والنهارده ب15. طبعًا زي ما أنتم شايفين في كل حاجة بقى يا جماعة. الزيتون برضه سألت الراجل عليه قال لي ب35. الدنيا رخيصة جدًا ومتاحة. الشارع ده شارع 16 هو امتداده بقى للآخر. هو ده الناس بتفرش فيه حاجتها يوم السبت من كل أسبوع، بتفرش حاجتها. كل بقى اللي عنده حاجات بقى برخص التراب بينزّل، وكل اللي معاه فرش بيروح فارش. أدي الزيتون ب35 زي ما قُلت لكم عشان اللي بيحب يخلّل ويعمل بقى الحاجات الحلوة دي. تمام. والسوق بقى يا جماعة ما أقولكوش مناسب للجميع إزاي. الخيار 3 كيلو ب10 جنيه. ملابس يقول لك مش عارفة إيه القطعة ب10. القرنبيطة كانت ب30. أدي الحاجات البلاستيكات دي الواحدة ب10. مش عارفة الكرنبة ب20 وب15. البصل ب22. وفي حد كان بيبيع بصل ب13. طبعًا أنتم بتشوفوا أرخص سعر وبتجيبوا بيه على حسب ما كل واحد حابب يشتري إيه بالضبط. كانت كل حاجة موجودة، الكتاشي، السليبرات والشوزات والشباشب ب20 برضه زي ما قُلت لكم. مفارش وفاكهة وخضار وبلاستيكات وكل حاجة، يعني ما شاء الله لا قوة إلا بالله كفّة شيء. حتى يا جماعة يعني اتصدمت النهارده كنت لقيت حد بيبيع طباق والطبق بيقول ب5 جنيه. وفي الطبق الأكبر ب7 ونص، طبق اللي هو زي الطوبسية كده ب5 والأكبر ب7 ونص وأكبر منه ب10. ده سعر حلو جدًا بالنسبة للميلامين. هنا بقى ماشيين كل ده شارع 16. يعني ممكن انتوا تدخلوا من هو هنا بقى الطباق اللي كنت باحكي لكم عليها أهي، يعني كويسة إلى حد كبير. بتنزلوا عند مزلقان المعمورة تمشوا بقى في سوق السبت. أي حد هيدلكوا ده بيبقى يوم السبت. تيجوا بدري يا جماعة إن شاء الله علشان تلحقوا الفرشات وهي لسه بتتفرش، ويعني لسه الحاجات بقى طازة وتلحقوا. الناس زحمة جدًا فوق بعضها زي ما انتم شايفين. يعني ما كنتش عارفة أمشي هنا. حتى البَكَر واللي بيبقى عايز يزيت المكنة زيت المكنة كل الحاجات اللي محتاجينها. أدي مفروشات وفوط وحاجات. وكان في حد أهو جِزم وأحذية وحاجات. حد قدّام شوية كمان هيبقى عنده ما شاء الله اللي هو الفرخ الصغير، كتاكيت وفراخ والحاجات دي، علشان الناس اللي بتاخد منهم ويربّوا بعد كده عندهم في البيت. طبعًا رابطة الخضرة سألت عليها كانت ب0.5 جنيه. طبعًا ما بقِتش في حاجة ب0.5 جنيه دلوقتي، أقل حاجة 75 زي ما إحنا عارفين. والفاصوليا ب10 جنيه. أسعار يعني ولا في الأحلام. برضه كانت البطاطس ب10 وفي بطاطس ب15 و17 ونص و18. قولوا لي لو الأسعار عندكم برضه متشابهة الأسعار دي والّا إيه. بس أعتقد إنه سوق السبت أصل هو بييجي مرّة في الأسبوع هنا في شارع 16 في المعمورة. بتنزلوا عند مزلقان المعمورة وتدخلوا بقى الشارع ده. فأعتقد إن هو يعني أرخص حاجة. حتى رُحت في نفس المرّة دخلت سوق المعمورة وشُفت الأسعار لقيت في اختلاف كبير برضه، مش أوي يعني بس يعني في اختلاف. الطماطم عادي ب15 في حين إن في الناس بتبيعها ب10 وب12 ونص. 2 كيلو ب25. والخيار لقيته 6 ونص، كيلو ونص ب10. القرنبيطة ب30. وإن شاء الله هانزّل لكم الفيديو بعد ده. سوق المعمورة بقى اللي هو بيبقى عادي متوفر بقى كل يوم يعني. بتدوروا فيه برضه لحد ما توصلوا لأفضل حد بيبيع بأفضل سعر وبتجيبوا. البتنجان العروس النهارده كان ب8. وأدي حاجات شتوية، شباشب شتوية وجوانتيات وكده.
خيار اهو والحاجات. لو حابين النوع ده من الفيديوهات اكتبولي في الكومنت، واكتبولي حابين فيديوهات ايه تاني اعملها او اماكن ايه اروحها. وطبعا ما ننساش اللايك بقى واشتراك في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وشير بقى لاصحابكم وحبايبكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم واستمتعتوا بيه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله ده يكتب على عيال. الله ينور. اخر حاجه نص 10 البوك ب 10 جنيه بس، هو البوك ده ب 10 جنيه واخد شويه. يعني هو كده كده تعال